لماذا يعد موسم 2004 أغرب موسم في تاريخ كرة القدم؟ المنتخب اليوناني يحقق بطولة دوري الأمم الأوروبية بعد اجتيازهم لحامل اللقب فرنسا في ربع النهائي والنهائي مع صاحب الأرض والجمهور المنتخب البرتغالي بنتيجة 1-0. نادي بورتو البرتغالي يحقق بطولة دوري أبطال أوروبا بقيادة المدرب جوزيه مورينيو، ونادي موناكو الفرنسي كان الوصيف للبطولة. نادي أرسنال الإنجليزي يحقق بطولة الدوري الإنجليزي بدون أي خسارة لأول مرة في تاريخه وفي تاريخ الدوري الإنجليزي. نادي فالنسيا يحقق بطولة الدوري الإسباني والدوري الأوروبي في نفس الموسم. نادي نابولي الإيطالي يهبط إلى الدرجة الرابعة بعد إفلاس النادي وتدهور الأوضاع الاقتصادية. أول نهائي عربي في دوري الأمم الأفريقية بين المغرب وتونس، والتي انتهت بفوز المنتخب التونسي بنتيجة 2-1. نادي الاتحاد السعودي بطلا لدوري أبطال آسيا. نادي فريدر بيرمن يفوز بلقب الدوري الألماني وكأس ألمانيا.